السلام عليكم. اذا لنا نشوفوا الفيديو الاول عندنا في الكور ديال لا ستاتيستيك. دونك بيان سور في هاد لا ستاتيستيك هذا في هاد الفيديو الاول غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي مول اللي كيتعاودوا عندنا بزاف في هاد الكور هذا. مثلا غادي نختاروا لا بوبولاسيون، لانديفيدو، ليشونتيون، الكاركتير، لا موداليتي. دونك هادو كاملين غادي نقولوا لا ديفينيسيون ديالهم. دونك قبل ما نديروا هاد لا ديفينيسيون هادي غادي نشرحوا شنو هي لا ستاتيستيك. دونك لا ستاتيستيك هي واحد المجموعه ديال واحد الطرق واحد الطرق رياضيه donc basée sur l'organisation et la présentation de données. Donc la présentation ou l'organisation de les données bien sûr تعطيونا واحد لو ريزومي نيميريك permettant d'analyser avec le phénomène اللي تندرسو. دونك باش كندرسو تنديرو هاد الريزومي نيميريك اللي كيعطيونا الطرق هاد. دونك غادي نمشيو دابا للشرح ديال هذوك لي مول اللي قلنا تكنيك اللي غادي تعاودوا بزاف عندنا في الكور. مثلا لا بوبولاسيون. لا بوبولاسيون هي ان انسومبل اوميغا، هو واحد المجموعه تنوطيوها غرون اوميغا، بحيث هذوك لي زيليمون ديال هاد الاوميغا هادو تنسميوهم لي زانديفيدو و تنوطيوهم بوتيت اوميغا. دونك هادي عندنا بوبولاسيون. و بوتيت اوميغا عندنا هما لي زانديفيدو. Voilà. Donc la population et les individus. Donc les éléments de l'oméga ou les individus. Maintenant, qui dit pour l'exercice, il vous dit oméga et l'ensemble des étudiants d'une classe. Oméga et l'ensemble des étudiants d'une classe. Donc bien sûr oméga il y a l'ensemble des étudiants de la classe. Les individus هما les étudiants. Donc là فاش كنمشيو كما كتشوف فاش كنمشيو ليكزومبل براتيك دونك تنعرفوا مزيان هاد لي مو هادو اللي هما تكنيك بيان سور في هاد الكور هذا ديال لا ستاتيستيك. دونك دابا غادي ندوزو ليشونتيون. ليشونتيون شنو هو سوز انسومبل دو لا بوبولاسيون. سوز انسومبل دو لا بوبولاسيون تنسميو ان ايشونتيون. دونك مثلا فاش كنقول لك لونسومبل دي ستوديون ديال هاد لا كلاس، مثلا غادي ناخذ انا ليشونتيون، غادي ناخذ مثلا لي غارسون في هاد لا كلاس هاد، ولا بيان سور لي ستوديون كي اون اوبتوني اون نوت سوبيريور ا 10 ولا بحال هكا. دونك هنا كيتسمى في هاد لا كلاس، دونك هذا كيتسمى ليشونتيون. لو مو الاخر اللي عندنا هو لو كاركتير. Donc on appelle caractère sur une population oméga toute application x. Donc voilà l'application x définie de oméga dans un ensemble E. Définie de oméga dans un ensemble E. Bien sûr, on a l'individu tel x de oméga. Donc là, le caractère. Donc voilà l'application. La modalité, le mot là, il y a modalité. دونك هادو هما عندنا لي مو تكنيك اللي كيبقاو يتعاودوا بزاف في الكور، وفاش نديروا لي زيكزيرسيس ديالنا في لي فيديو غتبقاو تشوفوا هاد لي مو هادو تيتعاودوا بزاف، وخصك تميتريزيهم باش تفهم مزيان ليكزيرسيس ديالك. دونك عندنا الموداليتي. دونك عندنا اكس اوميغا ايتابولي لا موداليتي دو كاركتير اكس بار لانديفيدو اوميغا. دونك فاش كنوطيوها هكا اكس اوميغا اكس دو اوميغا هي لا موداليتي ديال لو كاركتير اكس بار لانديفيدو اوميغا. دونك شنو هي اكس اوميغا؟ دونك هذه هي اللي تنقولوا لها هنا لا موداليتي. دونك هكا تنقولوا شفنا كاع لي مو تكنيك اللي عندنا هنايا. دونك غادي نزيدو شويه نافونسيو في الكور بعد ما شفنا لي ديفينيسيون ديال هاد لي مو هادو، ونشوفوا هاد ليكزومبل. نشوفوا ليكزومبل ديالنا. ليكزومبل بسيط هنايا. دونك مثلا ليكزومبل اللي كتبنا هنايا كنقولوا بان اوميغا هي لونسومبل des étudiants d'une classe. L'ensemble des étudiants d'une classe. Donc, on va dire que les mots qui sont définis, on va l'exemple.
Donc هنا كما قلنا l'individu عندنا هما les individus هما les étudiants. Le caractère ديالنا هو x اللي كيربطنا اوميغا فير ار. عندنا لونسومبل او هنايا عندنا ار علاش لحقاش غادي تمشي لنا اوميغا فير اكس دو اوميغا. ولا موداليتي اللي عندنا في هاد ليكزومبل هي la moyenne de oméga اللي هو عندنا l'individu يعني l'étudiant la moyenne de oméga au bac. Donc voilà. Donc هنا كنكونوا شفنا هذوك لي مول اللي ديفينينا. دونك شفنا في هذا ليكزومبل. دونك شفنا la population, شفنا l'individu, le caractère, la modalité. Donc عندنا le caractère. في لو كاركتير فاش كنبغيو نديفينيو لو كاركتير غادي نشوفو غادي نصنفو عندنا جوج ديال لي بارتي. دونك عندنا ان كاركتير بوتيتر كونتيتاتيف و بوتيتر كاليتاتيف. دونك هادشي اللي غادي نشوفو هاد لا بارتي.